هادي خديجة بقات كتصل بيا بزاف د المرات وقالت لي شفيق انا محنة وبغيت نتزوج وما بغيتش نصبر بلا الراجل، حيت العذاب بلا الراجل. قالت لك خديجة من ايطاليا، السن 26 سنه، مطلقه. قالت لك بغيت شي راجل اللي يكون معقول وولد الناس. اي هي كاينه في نابولي، الجنسية ايطاليا، حياتها كلها في ايطاليا وما عندهاش الوليدات، وبطبيعة الحال فرحانة وقالت لي اخويا شفيق حيت هضرت معاك وغتلقى لي الراجل، وانا داير ليها الفيديو باش دير دارها وتستقر. قالت لك بغات شي ولد الناس اللي يكون العمر ديالو من 30 سنة حتى ل 45 سنه، ارمل، مطلق، باولاد او بدون، او عازب. قالت لك واخا ما عندوش الوريقه ندير ليه الوريقات. قالت لك انا نصرف عليه، قالت لك انا نعطيه كل شيء ولكن يكون معايا راجل، ولكن قالت لك عاوتاني يكون خدام على راسو. بطبيعة الحال اللي مهتم بخديجه يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 6 54 26 13 96. الرقم هو 00212 6 54 26 13 96. دائما معكم شفيق وعثمان. بطبيعة الحال راه فرحته وجبت ليه واحد المدام ان شاء الله يتزوج وراه فرحان ناشط، ياك؟ فرحان ميريكان اخويا، فرحان. وراه فرحان ان شاء الله، ورانا دابا راني معاه هنايا باش يمشيو يتكاتبوا ويقضيو الغرض. بطبيعة الحال الاخوان، الاسم والسن والمدينة او الدولة في هذا الفيديو، حركة explore ال partage، وشفيق معكم ونطلعوا الناس اخرين ان شاء الله.